كي جاك الثمن اختي اليوم في السوق؟ قلبتي مزيان؟ غالي السوق، بان لي كاين شوية الثمن وبان لي الحواله ما كاينش. ناقص الحوال. اخوان، كما كتعرفوا اخر نهار العيد هو هذا، حنا في السوق ثلاث، باقي الثمن زايد، الدرويش راه كيعاني. نتمناو الخير، هادشي اللي كاين. عيد مبارك سعيد. رباعي، شحال عطيتي؟ شحال طالبين فيه نتوما؟ قطعتو ب 130. هاد الخير هذا تبارك الله خديتو السيدة 66 الف ريال، كنعطي فيه 72، هذاك اللي هي عطيني فيه 100 الف ريال. الخير شحال عطاوك انا المرضي؟ عطيني 100. عطيني 100 بجوجهم. شحال طال فيهم انت؟ طال فيهم 140، طال فيهم انت 70 70 ياك؟ هاد الخير اخويا دريس داير في السنان شحال داير؟ شحال باقي فيه انت؟ 130 طال فيه. شنو داير في السنان؟ اثنين. اثنين. انت اللي سامع؟ 132 اخو عاطي. شحال طال فيه انت؟ 20 من المعقول نقادو معاه. تسوقتي اليوم؟ فوقاش دابا ولا قبيلة؟ هذا مع الوجدة. مع الوليد؟ اه. خديتو شي حاجة تبارك الله؟ اه، خدينا. مزيان، الله يسخر، بصحة وراحة. هاد الحلية تالي؟ انا فيها 57. شحال بغيتي فيها انت؟ مليون 206، هادو عاطيني مليون و10. مليون و10، ثلاثة بيهم. ديال الكسيبه هادو راه خصهم باقي، راه تلعب الجاي ان شاء الله. باقيين نلعبوا تبارك الله. شحال باغي فيهم انت بثلاثة؟ مليون و40. مليون و40. الحلية تعطاوك 50000 ريال، وشحال باغي انت؟ نقولوا 55 الا جاو. هذا عطاوه 60000 ريال، طالب مولا فيه 90000 ريال طالب فيه. 72. شحال باغي فيه انت؟ 80. بالنسبة للحواله الاخوان، اليوم راه كاين فيهم النقص، السلعة مشات بكري، غير الصغار اللي باقيين والثمن زايد. الله يحسن العوان، كتلقاها 70 كدا و80 غا في الصغار، هادشي اللي كاين. ويلي كاع ما شايف. 70000 ريال. ويلي. 60 70، كيعرفوا 60 70، تقارنا خويا. هما راسك غير 70، ما تيوقعوش على 70. الحليات هادو هما عاطين فيهم 50 50. شحال طال فيهم انت؟ دير تحياتي. ديك اصلا تحاول الدراري. تبارك الله عليكم. هاد الخير عندك شحال؟ 72 البيع ديالو نيشان. وهذوك اللي هو هذا 72. حتى هذا 72. كاينين الخروفات، كاينين الخروفات. الخرفات شحال كيوصلوا الثمن؟ كاين 40، كاين 36، كاين 38. ديال الكسيبه ديالك النيت تبارك الله. هادو غير 65. هادو غير 65 البيع ديالو، 65 البيع تبارك الله. بحال هادو راه كنت سولت غا دابا، سولت على برا 70 80. ها هو دابا هذا هنايا كيدير ليه 65 الف ريال. مازال غتبقى دابا حتى العشية، هادشي اللي كاين. دابا الثمن الصحيح اللي عطاو لك هو 54. 54000. شحال طال فيها انت؟ انا قطعه ب 60. هاد الخير تبارك الله عندك هنايا تباع ولا مازال؟ شي تباع شي باقي. شي تباع شي باقي تبارك الله. حتى لين واصل الثمن ديالهم ما بين من 80 وهود لتحت. والعتارس ثاني الثمن ديالهم العتارس؟ كاين من 32 حتى 40. العتارس من 32 حتى ل 40 الف ريال. اش من بلاصة هذا جيتي؟ من خويا من قلعه السراغنه، من عطاويه. حتى الخميسات لهنا. حتى الخميسات. مرحبا بك. من هنا حتى لطنجه. تحياتي لهم كاملين، عيد مبارك سعيد. هاد الخير رباعي تبارك الله. شحال عطاك فيه؟ 140. شحال باش باغي تبيع؟ 150. 150. وغادي تبيع ولا؟ العيد دابا اخويا. ويلي غترجعوا ليك انت العيد؟ افضل العيد هذا والله. إن شاء تمشي للدار بالله. ويلي نيشان الدار ان شاء الله. ما بانليش اليوم في السوق شي حاجة كبيرة اخي. بانوا لي كبير ولكن ما جيتيش بكري. ياك بانوا لي غا الصغار، الكبار اللي كانوا واقيلا خرجوا. كلشي خرج. الصغير اللي بان لينا غا الصغير، والصغير زايد، الصغير كتسمع 70 80 داير الثمن، الصغار كاملين دايرين الثمن. الله يسخر. تحياتي، عوش المباركة، تحياتي. هذا الخير تبارك الله تباع، هذا تباع ب 124، هذا تباع ب 116000، وهادو بجوج تباعوا ب 140000 ريال. 37 37 بجوج ياك؟ هذه 37، هذه 44، هادو بجوج، هادو بجوج. 37 44، هادو بجوج 64. اللي باغي انت دابا ولا اللي طال فيهم؟ اللي باغي. اللي باغي فيهم. تبارك الله عليك، الله يسخر، تحياتي. تسوقتوا اليوم هنا؟ تسوقنا. تحياتي الناس ديال تيفلت. اخويا الناس ديال تيفلت هما اللي كاينين. تبارك الله عليكم. الله يخليك. شنو لكم في الثمن؟ خو الثمن غالي هذا العام هذا، راه الشنياري راه عباد الله راه ما تعيطش اخو، الدرويش راه ما يعيطش هذا العام. نتمناو الخير ان شاء الله. نتمناو الخير اخويا، وتحية لولاد العايسي ولاد تيفلت. تبارك الله عليك. الله يخليك. المهم تحياتي لك. هاد الخير هنا الخوادي تالي ولا صديق؟ كنا حسام. هذا هو. هذا شحال وصل؟ 90. 90000 ريال اللي طالبين نيشان. 90 تبارك الله. خير تبارك الله عطيني فيه 110. هادي اللي فيه هنا حبوبه ولا ورسيسه؟ ما عرفت حبوبه، ما عرفت ولد. ياك. شحال طال فيه انت؟ 120. طال فيه 120. اجواء سوق ثلاثاء اليوم نهار قبل العيد، اللهم بارك. اللحم جا عندنا، مرحبا به. خويا علي، عيد مبارك سعيد. بارك فيك، علينا وعليك وعلى الجميع ان شاء الله، ويكون بالصحة والسلامة وطوال العمر. انت مبروك احلى حباب. اش بان لك ديك الغلا ديال السوق؟ الغلا كلاوها الدراوش اليوم. ياك؟ كاع اللي تيتسنى الرخاء كلاها اليوم. كاين اليوم الغلا.